السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطلبة الصف الثالث الثانوي مع ثالث حصة في تحصيلي. النهاردة وصلنا لحد سين 42 سؤال 42. والذي كانت اف اكس دالة متصلة على ار وكان لها قيمة صورة محلية وحيدة عند اكس بيساوي 3 وقيمة صورة محلية وحيدة عند اكس بيساوي 2، فأي التالي صحيح؟ يا ترى هذه الدالة لما اكس تقترب من سالب ما لا نهاية بتساوي سالب ما لا نهاية، ولا يوجد صفر للدالة في الفترة سالب من 3، ولا العظمى قيمة العظمى المحلية أصغر من الصورة المحلية، ولا الدالة زوجية؟ طبعا عظمى أصغر من الصورة ده كلام مش منطقي، لأن القيمة العظمى عظمى لأنها أكبر طبعا أكيد من الصورة، فده خطأ، ده مش عايزينه. الدالة لها قيمة عظمى محلية عند سالب 2 أهو، وصورة محلية عند كام؟ عند 3 بهذا الشكل. طبعا شكل الدالة كده بالزوجي، يبقى أكيد الإجابة طبعا دي، بس نتأكد إزاي يا أستاذ؟ سوري آسف، مش زوجي. طب هل ترى في أصفار للدالة بالشكل ده كده؟ في أصفار للدالة. طب بس مين قال إن عشان هي ليها صورة عند إكس بيساوي 3 تبقى بهذا الشكل؟ ومين قال إنها عشان كده يبقى بهذا الشكل؟ قال لي لا، طب ممكن تكون الدالة كده بهذا الشكل، عاملة كده. أيوه، هنا ليها صورة محلية عند 3 وليها عظمى محلية عند سالب كام؟ سالب 2، أو تحت بهذا الشكل أهو. يعني إذا ما قطعتش محور إكس، يعني بالتالي ما لهاش أصفار في هذه الفترة. يبقى إذا الاختيار ده مش مظبوط، لأن ممكن وممكن لا، يعني احتمال واحتمال. يبقى إذا الإجابة تطلع مين؟ هل الإجابة تطلع ألف، على اعتبار أن النهاية لما الإكس تقول سالب ما لا نهاية. شوف كده بقى، لما الإكس تقول سالب ما لا نهاية كده الإكس راح سالب ما لا نهاية، الدالة رايحة فين؟ السالب ما لا نهاية تحت. يبقى إذا هي دي الإجابة الصحيحة. شوف السؤال اللي بعده. إذا كانت 3 أس إكس زائد 7 بتساوي 9 أس إكس زائد 2، فما قيمة إكس؟ في تساوي هنا، ودي معادلة أسية، عشان أحلها يبقى لازم يكون الأساس هنا زي الأساس أو الأس زي الأس. طبعا الأس ما بيساويش الأس يا ولاد، يبقى بالتالي أنا ما عنديش حل إن أنا أخلي الأساس زي الأساس. طبعا واضح إن 9 من قوة 3، فأنا هعمل إيه؟ ال9 دي أخليها 3 أس 2. طبعا ال2 دي تطلع تضرب فين؟ تضرب فوق في إكس زائد 2، هتساوي 3 أس إكس زائد 7. طبعا ممكن حد يقول لي بالتعويض ونجرب، بس ممكن تبقى الأرقام كبيرة شوية. الاثنين دي أضربها جوه، يبقى 3 أس 2 إكس زائد 2 في 2 ب4، هتساوي 3 أس إكس زائد 7. دلوقتي أساس يساوي أساس، يبقى الأس يساوي الأس، ده بيساوي ده، خلاص. يبقى إذا دول بيساووا، يبقى أنا أقول له كده 2 إكس زائد 4 بتساوي إكس زائد 7. طبعا يا أولاد شيل أنت إكس من هنا كده، تطرح إكس من هنا مع إكس من هنا، يبقى يطلع إكس واحدة، وأنت ضربها هناك بعكس الإشارة، يبقى تطلع 7 ناقص 4 يساوي كام؟ طبعا 3، والإجابة تبقى 3. طبعا أنت لو عوضت هتلاقي الإجابة الصحيحة. الرقم 44 بيقول إذا كانت لوج 32 أساس إكس بتساوي 5 فما قيمة إكس؟ طبعا أنت ممكن تعوض، يعني تجرب تقول لي حط إكس بواحد ولا 2 و3، بس الأول نفهم الموضوع. لوج 32 بأساس إكس دي صورة لوغاريتمية، بحب أحولها لصورة أسية بشكلها إيه يا شباب؟ طبعا إكس أس 5 بتساوي 32، يعني عدد مرفوع لأس 5 بيساوي كام؟ اللي بيساوي 32. طب أنت عارف طبعا مين أس 5 بيساوي 32؟ اللي هي الاثنين. يبقى إذا إكس تساوي 2 أس 5 ب 32. شوف السؤال اللي بعده. مثلثين متشابهين أضلاع الأكبر، أضلاع المثلث الأكبر 9 15 18، نسبة التشابه 2 على 3، فما المحيط الأصغر؟ أنتوا عارفين محيط القاعدة بتقول كده، هنقول له كده احنا عايزين مين؟ عايزين الأصغر. نقول المحيط الأصغر على المحيط الأكبر، طبعا مثلث شوية أو مبالغة، بتساوي 2 إلى 3 اللي الناس بتقول عليه. المحيط الأصغر كام؟ ما أعرفش أسميه إكس، على الأكبر كام بقى؟ اجمع دول. طبعا محيط يا ولادي على أضلاع، أجمع 18 و15 و9، أدي كده 4 كده 24 18 يبقى 2 وكام؟ 42.
محيط 42 بتساوي 2 إلى 3. طرفين وسطين أو بأي طريقة، يبقى تقول له إكس هتساوي 42 ضرب 2 قسمة كام يا شباب؟ قسمة 3. طبعا تيجي تعملها يبقى دي فيها 14. 14 في 2 ب 8 بكام؟ 20. يبقى إذا الإجابة 28. شوف السؤال التالي رقم 46. ما اتجاه القطع المكافئ؟ إكس تربيع بتساوي 8 في واي ناقص 8. اتجاه القطع إيه يا شباب؟ أنا عندي حالتين، لما يكون هنا في إكس تربيع ولما يكون هنا في واي تربيع. يعني لما يكون الإكس تربيع أو الإكس هي عليها التربيع أو الواي عليها التربيع. فأنا عندي حالتين، إيه هما الحالتين؟ قال لي إما يكون اتجاه القطع لأعلى أو لأسفل، والحالة الثانية أن يكون يمين أو يسار. لما تكون إكس تربيع بتساوي يبقى ده يا فوق يا تحت، يا أعلى يا أسفل. طب مين اللي بيحدد؟ قال لي الإشارة دي يا أستاذ. الإشارة هنا إيه؟ قال لي لو كانت موجب يبقى أعلى، لو كانت سالب يبقى إيه؟ يبقى أسفل. طب تعالى نشوف كده مع بعض، أدي الرسمة بس نفكركم بيها كده. يا شباب كده لو كان هنا الإكس أو التربيع على الإكس، يعني هنا الإكس تربيع بتساوي، وهنا لو كانت واي تربيع هي اللي بتساوي، ده يكون محور يوازي واي وده محور يوازي ايه؟ اكس. المهم يا استاذ ده اتجاهه الى اعلى امتى؟ في حاله ان الطرف الاخر يساوي موجب، واتجاهه الاسفل لو كان يا ولاد سالب. وهنا ده بيكون يمين لو كان موجب، ويسار لو كان يا ولاد سالب الطرف الايه؟ الاخر. يبقى دي اكس تربيع اكس تربيع بتساوي يا ولاد، يبقى اذا يا اعلى يا اسفل حسب الاشاره اللي هنا. الاشاره هنا ايه؟ ادي موجبه، يبقى اذا لاعلى. يبقى الاجابه كده. شوف السؤال التالي. ما معدل المحور القاطع للقطع الزائد اكس تربيع على 4 ناقص واي ناقص 1 أس 2 على 9؟ تلاحظ هنا بقول لك واي بتساوي كذا، واي يبقى هي واي. فبمنتهى البساطه من غير ما تتابع الصفحه خد دي سوا بالصفر، يعني واي تساوي 1 مباشره. يبقى الاجابه دي. شوف السؤال التالي. ما الصوره الاحداثيه لمتجه طوله 6 وزاويه اتجاهه مع الافق 150. طوله 6 اللي هو قيمه مطلقه فيها، ولا ده الطول بيساوي 6 والثيتا بتساوي كام؟ 150. الصوره الاحداثيه بتاعته ايه هي؟ قال لي في كوزين ثيتا و ساين ثيتا بهذا الشكل. طب ثيتا بكام؟ 150. الفي ب 6 اضرب 6 جوه يبقى 6 كوزين 150 و6 ساين 150. طبعا قلنا الحصه اللي فاتت ازاي نجيب الزوايا الخاصه. طبعا الزاويه 150 انت مش عارفها، فانت تقول له كده 180 ناقص 150. طبعا تطلع المكمله بتاعتها كام؟ ولا 30. ما انت كده بتتكلم على زاويه 30 بس في الربع كام؟ قال الربع الثاني. ليه الثاني؟ لانها 150. يبقى انا عايز تجيب كوزين 30. كوزين 30 بجاز 3 على 2. بس يا استاذ انت في الربع الثاني يبقى سالب بقى، وفي هنا ايه؟ 6 معاها. و6 ساين 30 طبعا يا ولاد في الربع الثاني الساين موجبه بنص، موجب نص يعني. فدي تبقى 6 على 2 في 3 يبقى تطلع سالب 3 جذر 3. وهنا طبعا 6 على 2 في 3 يبقى الاجابه تطلع سالب 3 و سالب 3 جذر 3 و3 يبقى الاجابه الف. سهل جدا، احفظ دي الف موضوع. عرفت الزاويه ازاي اجيب المكمله بتاعتها، حدد الربع بتاعها عشان الاشاره مهم جدا. طبعا الكوزين في الربع الثاني قلناها قبل كده انها سالبه، الساين هي اللي الموجبه. السؤال اللي بعده. اف اكس بتساوي الجذر التربيعي لاكس ناقص 4 فما مجال الداله العكسيه؟ انت عرفت قبل كده ان مجال اف ماينس 1 وهو مدى اف، يعني مجال الداله اف اكس ماينس 1 الانفرس يعني المعكوس هو نفسه الايه؟ مدى الداله دي. الداله دي لو تفتكر شكلها عامل ازاي يا ولاد؟ الداله دي شكلها عامل كده، ارسمها لك كده. وقبل بس ما نفتح الصوره الاول تعالى افكرك بحاجه. لو تتذكر الاف اوف ماينس 1 اللي هي الانفرس
قال لي هو اكننا بنعكس هذه الداله حول المستقيم y يساوي x. بعد انعكاس للداله حول المستقيم y يساوي x. طب تعالى بقى كده نشوف صورتنا، يلا بينا. ادي شكل الداله بتاعتنا، دي الداله اف اكس، هي دي الاصل بتاعنا. طبعا هنا قطع عند 4، دي بقت امام 4. طب حطيت طبعا هنا اكس ب4، يبقى هنا اف اكس بتساوي 0 اللي هي واي بتساوي 0. فدي شكل الداله بتاعتنا، الداله الجذريه انتوا عارفين شكلها كده. طبعا لو كانت اف اكس بس، اف اكس بتساوي جذر اكس، بتطلع من 0 كده. طيب لما اجي اعكسها على المحور ده، طبعا يا ولاد المستقيم واي يساوي اكس. لما اجي اعكسها بتاعت هذه الصوره، طبعا النقطه دي 4. طيب اذا مدى الداله دي ايه هي؟ طبعا دي الاف ماينس 1 هي. المدى ايه هو؟ قال لي المدى على الواي، قال لي من 4 الى مدى مين؟ الى مدى ايه؟ النهايه. ده المدى بتاع الاف اكس ده. ما عايز مجالها يا استاذ، عايز المجال. مجالها ايه هو؟ قال لي مجالها منين؟ بدا من 0 الى ما لا نهايه. شوف كده اهي اول قيمه اهي، وطبعا المنحنى ماشي كده على طول، يبقى الى مدى ايه؟ نهايه. يبقى نقول له اذا من 0 الى ما نهايه. في اجابه ثانيه طبعا، مدى الداله اف اكس بتساوي الجذر التربيعي لاكس ناقص a زائد b. المدى دايما هو b وما لا نهايه. يبقى المدى ده هو مجال f ماينس 1. طب اذا المدى دي ايه؟ طبعا مفيش حاجه هنا جنبها، يبقى صفر. يبقى اذا المدى ده صفر وما لا نهايه. يبقى الداله العكسيه مجالها ايه؟ بتاعتها نقول له صفر وما لا نهايه. يبقى اذا هي تفهمها كده، تفهمها المساله. حبيت اشرح كده عشان تبقى فاهم يعني ايه داله عكسيه من بره. نشوف السؤال بعد. السؤال 51 بيقول لي اذا كانت 5 وبايع 3، طبعا دي على طول صوره قطبيه، الاحداث القطبي للنقطه B، فما الاحداث الديكارتي؟ الديكارت اللي احنا عارفينه هو اكس واي. ما هي دي نفس المساله اللي حليناها من شويه. ما هي الخمسه دي هي اكنها الفي، والبايع 3 دي اللي هي التيتا. بس خلاص اعمل نفس اللي عملناه من شويه. يبقى 5 كوزاين سيتا و5 ساين سيتا. طب الزاويه كام؟ بايع 3 ولاد اللي هي كام؟ بايع 3 دي اللي هي طبعا 60. يبقى 5 كوزاين 60، 5 كوزاين 60 طبعا كوزاين 60 بنص ب 60، يبقى 5 في نص ب5 على 2. وساين 60 بجذر 3 على 2، جذر 3 على 2 برضه في 5، يبقى تطلع 5 على 2 جذر 3، و5 جذر 3 على 2، يبقى الإجابة 5 على 2، و5 جذر 3 على 2 تبقى 1000. سهلة، نفس السؤال اللي قبل كده. شوف السؤال التاني. نهاية الدالة ليميت لما اكس تقول 4 اكس، طبعا دي سهلة جدا يا ولاد، ده تعويض مباشر. حط الاكس ب 4، 4 ضرب 4 ب 16، 16 ناقص 1 ب 15. طبعا دي سهلة جدا، مفيش أي حاجة. السؤال التالي، ما الدالة الأصلية للدالة دي؟ الدالة الأصلية يعني تكامل، يعني تعمل عملية تكامل. طب في التكامل بعمل إيه يا شباب؟ لما نجيب الدالة الأصلية بتاعتنا، قال لي عكس المشتقة. الأول كنا بننزل الأس ناقص من 1، المرة دي هنزيد الأس 1، يعني إكس تربيع وإكس تكعيب. طبعا في 3 بره مش دعوة بيها أهي، ونقسم على الأس الجديدة و3. طب الواحد ده كان أصله إيه؟ كان أصله إكس، لأن المشتقات تطلع 1 كده. 3 تروح مع 3، طبعا اوعى تنسى زائد ايه؟ ثابت يا شباب. يبقى تطلع اكس تكعيب ناقص اكس زائد ثابت، وهي دي الداله الاصليه. الاجابه تبقى 1000. السؤال اللي بعده، اي مما يلي مقاييس النزعه المركزيه؟ انت لو تبص كده، لو انت واد ذكي شويه، وسيط ووسط ومنوال، مقاييس الايه؟ تشتت. يبقى مين النزعه المركزيه؟ هو الانحراف المعياري. سهل جدا. سؤال 55 بيقول إذا كان تكامل من 1 إلى n 4 إكس تكعيب دي إكس بيساوي 15، فما قيمة n؟ طبعا ده تكامل زي اللي عاملين شوية بس محدد أو محدود بنسميه. ده عبارة عن تكامل من 1 إلى n ل 4 إكس تكعيب دي إكس
بتساوي 15. طب بكمل ازاي؟ قال لي بنزيد الأس 1 الأربعة اللي مالكش دعوة بيها، التلاتة دي تبقى 4 ونقسم على الأس الجديد اللي هو 4. بس هنا بقى يا أستاذ في المحاضرة ما بنحطش إيه؟ ثابت. بنقول له من 1 إلى كام؟ إلى إيه؟ الكلام ده قال لي بيساوي 15. طيب 4 مع 4 طلعت الشمال، هنعوض مرة بإن ومرة بواحد، يبقى نقول له كده تشيل إكس حط إن يبقى إن أس 4 ناقص 1. هنا طبعا عوض بواحد يبقى نشيل إكس ونحط 1 يبقى 1 أس 4 تساوي 15. يبقى إن أس 4 طبعا 1 أس 4 بواحد بالسالب يروح هناك بالموجب يتجمع هناك يبقى 16. ايه اللي رفعه أس 4 يديني 16؟ قال لي 2. يبقى اذا الان بكام يا رجاله؟ ب 2 بمنتهى البساطه كامل. وفي المحدد انت بتقول بعد ما كده طبعا بتزيد الاس واحده اسمها الاس الجديد وبعدين تعوض باللي فوق ناقص اللي تحت وتساوي المقدار اللي هو مديهولك وتطلع الناتج. شوف السؤال اللي بعده. سؤال 56 بيقول برضه تكامل من 0 ل 4 اكس زائد كي دي اكس. المره دي بينوع، يعني مره جاب كان عايز المجهول فوق هنا، مره عايز المجهول مره في الحدود ومره عايزه هنا. بتساوي 20 فما قيمه كي. نفس اللي عملته هناك اعمله هنا، هكمل على طول. يلا نكمل على طول. الاكس دي تبقى اكس اس 2 على 2. برافو عليكم. طب والكي؟ قال لي كانت كي اكس ما تنساش. قال لي من كام لكام؟ قال لي من 0 ل 4. هو بيقول كده بتساوي ايه؟ بتساوي 20. برضه نعوض عن اكس مره ب 4 ومره بكام؟ بصفر. يبقى مره كده يا شباب اهو باللي فوق شيل اكس ونحط 4 ب 4 اس 2 على 2. كي في 4 نشيل اكس ونحط 4 يبقى 4 كي. وما تحط بصفر هنا يا شباب، ده بصفر والتاني برضه فيه صفر لان فيه اكس هنا. الكلام ده كله بيساوي 20. 4 اس 2 ب 16 على 2 فيها 8 وهنا 4 كي وده كله صفر خلاص سيبك منه هتساوي 20. وادي 8 بعكس الاشاره هناك يبقى 4 كي تطرح من هنا تبقى 12. اقسم على 4 يبقى الكي تطلع 3. يبقى اذا الاجابه 3. شوف السؤال التاني. سؤال 57 بيقول لي ليميت ما قيمه نهايه ليميت اكس تقول 4 للجذر التربيعي لكذا كذا كذا كذا. انت عينك هنا بس الاول، عينك هنا وهنا. دي كام؟ دي 4. هل حطيت 4 هنا في مشكله؟ قال لي لا. يبقى ده تعويض مباشر. شكرا. يبقى عوض على طول. يبقى الجذر التربيعي 2 في 4 ب 8 زائد 1 ناقص جذر 7 على 4 ناقص 3. هو 4 ناقص 3 ب1 يبقى خلاص المقام راح. دي 9 جذر 9 3 ناقص جذر 7 يبقى دي الإجابة. دور عليها تطلع لا. شوف السؤال التالي 58. ضرب نهاية أوجد نهاية أو ما قيمة نهاية الدالة إكس تربيع ناقص 4 على إكس ناقص 2 لما إكس تساوي 2. قلنا عينينا هنا الأول لو حطيت إكس ب 2 إيه اللي هيحصل؟ قال لي صفر. قال لي يبقى لازم هنا تحليل. هنا ما ينفعش تعويض بقى، لو عملت تعويض مباشر دي صفر على صفر. 2 طبعا هنا يا أولاد 2 و2 ب 4 4 ناقص 4 صفر 2 ناقص 2 بصفر. بنحلل كلنا تقريبا حافظين الشكل ده. هنا إكس تقول 2 طبعا اللي فوق ده فرق المربعين يا أولاد إكس ناقص 2 إكس زائد 2. عايزين نتعلم حاجة كده دايما في النهاية طالما في تحليل لازم تعرف حاجة. لازم يطلع مقدار اللي هو اكس ناقص 2 اللي يطلع هنا الصفر ده بنسميه العامل الصفري. لازم يطلع فوق وتحت عشان يطير. عشان هو اللي عامل المشكلة اهو طار. يبقى ناتج في الاخر ليميت لاكس زائد 2. خلاص شيل اكس وحط 2 يبقى 2 زائد 2 يساوي 4 وتقريبا كلنا حافظينها. السؤال اللي بعده ليميت لما اكس تقول لي ما لا نهايه. هو في نظريه طبعا يا اولاد بيقول لي لما يكون عندي نهايه الى ما لا نهايه، لما اكس تقول لي ما لا نهايه كثيره حدود من درجه n
بناخد النهاية الأكبر أس. النهاية الأكبر إيه؟ أس. يعني دي أكنها ليميت للإكس أس 2 فقط لما الإكس تقول ما لا نهاية. دي نظرية. بتاخد أكبر أس. يعني إذا تطلع ما لا نهاية أس 2 تطلع ما لا نهاية. سهل جدا. اللي بعده. ما مدى الدالة؟ لسه قايلينها من شوية. في حاجة بره هنا؟ قال لي لا. يبقى المدى زيرو وما لا نهاية. يعني ايه زيرو وما لا نهاية؟ قال يعني جميع الأعداد الحقيقية الموجبة. رسم الدالة كده شيء. اتذكروا قلنا عليه من شوية. عندي 5 هنا كده. الدالة عامل كده. يبقى بدأ منين؟ قال من صفر إلى ما لا إيه؟ نهاية. يبقى جميع الأعداد الحقيقية الموجبة مع مين؟ الصفر. يبقى ار الموجبة اتحاد زيرو. السؤال اللي بعده. إذا كانت 2x اف اكس بيساوي 2x تربيع ناقص 5x زائد 12 فإن المشتقة. طبعا سهلة جدا المشتقة يا ولاد. الاف داش بتساوي طبعا بننزل الأس 2 في 3 في 6x ناقص منه 1 ناقص 5x تبقى 5. وطبعا دي بتبقى 0 العدد السالب تشتق صفر. يبقى يطلع 6x ناقص 5. أدور عليها فين؟ تطلع دال. سهلة جدا الاشتقاق. اللي بعده. ما معدل ميل المنحنى؟ الميل هو المشتقة. بس يبقى عندي نقطة معينة. هو اللي عند أي نقطة يعني إذا هشتق. لكن الدالة دي y بتساوي كده اللي هي اف اكس. يبقى الميل اللي هو سلوب أو بيسمي ام عبارة عن إيه؟ اشتق. يبقى 5x أس 4 نازل أس ناقص منه 1 زائد 3x تبقى 3 وشكرا. هو ده الميل عند أي نقطة. 5x أس 4 زائد 3 يعني بقى. بس كده شكرا. لو قال لي بقى عند النقطة الفلانية عوض بإكس بكذا. السؤال اللي بعده. ما المشتقة السادسة؟ المشتقة كام؟ السادسة. طب دي من الدرجة كام؟ 5. طالما المشتقة أكبر من الدرجة يبقى هنوصل لزيرو. خلاص. وتفضل تشتق أنت. طالما درجة المشتقة اللي أنت عايزها أكبر من درجة الدالة يبقى إذا المشتقة عندها تبقى صفر يا شباب. طبعا أنت لو اشتقيت أول مرة تبقى أس 4. ثاني مرة تبقى 3. ثالث مرة تبقى 2. مرة بنزل أس ناقص من 1. رابع مرة تبقى 1. خامس مرة تبقى ثابت. السادسة تبقى 0. يبقى إذا أول ما تلقط ده المشتقة اللي هو طالبها أكبر من الأس بتاعك اللي هو درجة الدالة يبقى على طول بصفر يا أستاذ المشتقة. السؤال اللي بعده. الدورة الكاملة تعادل. الدورة الكاملة كام؟ تعرف إنها 2 باي أو أقول لي بالراديان. يبقى 2 باي. سهلة وبسيطة. السؤال اللي بعده. شكل مقابل أوجد قيمة إكس. محدش يقول لي ده متوازي الله بقى لأن مش باين. بص دي ودي ما بيساووش بعض. ده شكل رباعي وخلاص. هو الرسم مالكش دعوة بيه دقيق. طبعا مجموع قياسات الشكل الرباعي كام يا شباب؟ قياسات زوايا الداخلية أو الداخلة للشكل الرباعي كام يا ولاد؟ قال لي بتساوي كام؟ 360. أجمع دول كلهم وأطرح من 360. يبقى 360 ناقص. أجمع دول أدي 50 و110 160. 160 و120 280. طلع الناتج. يطلع كام يا شباب؟ ادي 16 يبقى 8 يطلع 80 درجة. يبقى اقول له الناتج 80. السؤال اللي بعده سهل. بتاعت الاولى طبعا ولا سهل. عقرب الدقائق اتم 30 ثانية. الدقائق اتم 30 ثانية. فكم مقدار الازاحة؟ دي اكنها كده يا اولاد عندنا الساعة بتاعتنا. ده الدقائق. طبعا هنا 1 مثلا الساعة 1 من الساعة 2 من 3 وهكذا. عقرب الدقائق ده أتم 30 ثانية. يعني عقرب الثواني جه هنا. يعني عمل نص لفة. خلاص؟ تمام. طيب انتوا عارفين يعني هو النص دقيقة بالظبط. انتوا عارفين دول كام دقيقة؟ 5 دقائق. صح كده يا شباب؟ كل
حركة من دول، كل درجة من دول بكام؟ اللي ب6 درجات. هو الراجل بيقول لي عامل 30 يعني نص درجة، يعني إذا أنا عندي دقيقة واحدة بتعمل 6 درجات، يبقى نص دقيقة اللي هي 30 ثانية تطلع قد إيه؟ 3 درجات. اسمع الاثنين. طب هو بقول له بالراديان، يبقى أضرب له في كام؟ طبعا لما نيجي نحول للراديان يا شباب قلنا بنعمل إيه؟ نقول له في باي على 180. 3 على 180 في 60 يبقى باي على 60. نقول له هي دي الإجابة. سهلة وبسيطة. شوف السؤال اللي بعده يا ولاد. حول المعادلة التالية إلى قطبية. دي كارتيه يا شباب. عايز أحولها إلى إيه؟ إلى قطبية. عارفين إحنا الواي يا شباب بتساوي ار ساين ثيتا، والإكس بيساوي ار كوساين ثيتا. لازم يكون حافظ. فأنا هشيل هنا الواي وأحط ار ساين مربعها تبقى ار تربيع ساين تربيع. والناحية التانية إكس اللي هي كوساين ار كوساين ثيتا. شيل ار مع ار يبقى ار هتساوي هنا بس كوساين على مين؟ على ساين تربيع. شوف الصيغه اللي عايزها ايه يا شباب كده. طبعا هنا اصل ممكن تبقى كذا حاجه، ممكن ساين على كوساين على ساين في الكوتان. انا مش شايف هنا كوتان، مفيش كوتان خالص، صح كده؟ يبقى انا ممكن اخليها كوساين زي ما هي كده مضروبه في 1 على ساين تربيع. طب 1 على ساين اللي هي مين؟ قال لي الكوسيك، يبقى كوساين ثيتا كوسيك ثيتا تربيع. يبقى اذا الار هتساوي كوساين والواحد على ساين اللي هي كوسيك بس عليها تربيع، يبقى كوساين ثيتا كوسيك ثيتا. يبقى الإجابة 1000. شوف السؤال اللي بعده. ما قيمة اكس في شكل مقابل؟ هو طبعا واضح ان ده بيوازي ده، طالما ده بيوازي ده يبقى الاثنين دول مالهم اساس؟ ادي مجموعهم 180. يعني اكس و2 اكس ب 180 يعني 3 اكس ب 180. اقسم على 3 تبقى الاكس بكام؟ ب 60. سهلة. اللي بعده 3 اي على 2 اي ناقص 4 عدد مركب. اضرب في مرافق المقام يا شباب. مرافق المقام مين هو؟ طبعا اوعى تنسى شوف هو مبدل العمليه كده عشان انت تغلط. لا طبعا مرافق المقام عباره عن كده. بغير اشاره مين؟ تخيلي. يعني سالب 2 اي ناقص 4 زي ما هي. وهنا سالب 2 اي ناقص 4. واحد يقول لي ما تيجي نرتبها. انا ممكن نرتبها من بدري يا شباب ونحلها عادي جدا مفيش مشكله. طب تعالى بس اهم حاجه تلاحظ ان انت بتغير اشاره مين؟ اللي مركب اللي هو التخيلي، اسف، مش اللي ايه؟ مش الحقيقي. يعني ما يجيش واحد يقول لي 2 اي زائد 4، لا. عددين مترافقين في بعض، اللي مربع الحقيقي زي مربع التخيلي. مربع الحقيقي 16، مربع التخيلي اللي هو 2 بكام؟ ب4. فوق هضرب ده في ده. 3 اي في سالب 2 اي. 3 في 2 ب6. والاي في اي هتديني سالب 1. وفي هنا سالب يبقى موجب 6. وبعدين 3 اي في سالب 4 تبقى سالب 12 اي. طب تحت 20 يبقى 6 على 20 ناقص 12 اي على 20. وزعت بسط على المقام يا ولاد كده. بسط على الاثنين 3 على الاثنين 10. وهنا على الأربعة 3 على الأربعة فيها الخمسة. بتطلع 3 على 10 ناقص 5 اي. ناقص 3 اي على 5. يبقى الإجابة 3 على 10 ناقص 3 اي على 5. السؤال اللي بعده. الدالة التي تمثل عدم اتصال لا نهائي. دي يا ولاد متصلة، وده قفزي. قلنا قبل كده لما يكون في فجوة كده بين الخطين يبقى ايه؟ قفزي. وهنا نقطي لأن هنا في ايه؟ قرب صغير هنا كده. ده اللي لا نهائي بيكون واحدة راحت ما لا نهائي والتانية سالب ما لا نهائي كده بهذا الشكل. يبقى إذا ده اللي لا نهائي. السؤال اللي بعده. تكامل. سوري بيقول لي أحسب المساحة المحصورة للمنحنى ده.
المساحة هي التكامل، يبقى أنا كامل من 0 ل 3 الإكس تربيع دي إكس. التكامل يطلع إكس أس 3 على 3. طب وبعدين نزيد الأس 1 وأصفر الأس جديد من كام لكام؟ قال لي من 0 ل 3. قلنا مرة بنعوض باللي فوق ناقص اللي تحت، لما تعوض باللي فوق يبقى 3 أس 3 ب 27 على 3 تحت اوعى تنساها، ناقص معوض بصفر يبقى الصفر على التلاتة يطلع بصفر، يعني يطلع 27 على 3 فيها كام؟ اللي فيها 9، يبقى الإجابة 9. بالتالي إذا كانت يو متجه يو بيساوي سالب 1 و4 ومتجه في بتساوي 1 و3 أو باليو دوت في. اليو دوت في يا شباب لو ضرب القياسي قال لي بضرب اكس في اكس زائد واي في واي، يعني اقول له 1 في سالب 1 بسالب 1 زائد 3 في 4 ب 12، يبقى النتيجة يطلع كام؟ قال لي 11 ألف. اللي بعده احسب ميل المماس للمنحنى. الميل قلنا قبل كده من شوية مشتقة، بس هو عنده اكس بكام؟ بواحد. يبقى أول حاجة نشتق. مشتقة بتساوي ايه؟ اللي هي دي واي باي دي اكس. هتساوي ايه يا استاذ؟ قال لي نازل اس يبقى 2 اكس ناقص الاكس مشتقتها بكام؟ قال لي بواحد. هو عند كام؟ قال لي بواحد. يبقى الميل عند اكس بيساوي 1. اقول له تساوي كام؟ اقول له حط اكس بواحد، يبقى 2 في 1 ناقص 1. 2 في 1 ب 2 ناقص 1 يطلع النتيجة 1. يبقى إذا يا ولاد بقول لي ميل بشتق وأعوض النقطة. اللي بعده المتجه A 5 و B 1 و4 أوجد 2 B ناقص 2 A ناقص B. 2 A يعني أضرب ده في 2 يعني أصبح 10 وسالب 3 وسالب 6 آسف. مضرب في 2 يبقى كده تمام. ناقص B يبقى هنا كده أضرب دي، ممكن تخليها زائد وتضرب في سالب جوه عادي، سيبها 8 ناقص 1 و4 سيبها يا أستاذ. يبقى 10 ناقص 1 9. خلاص انت ما تدورش بقى، الاجابه خلصت، ما تدورش كتير، خلاص خلصت طالما ما فيش غير 9 واحده هنا في الاول. خلاص عايز تكمل هو سالب 1 وسالب 4 وسالب 10 مظبوط. اللي بعده هي مما ياتي ليس عامل من عوامل هذا المقدار. ليس عامل يعني لا يقبل قسم عليه. طب هو عشان يكون عامل ايه اللي يحصل؟ يعني لما يكون بيقول لي اكس ناقص ايه احد العوامل، لازم تكون الداله عند ايه تساوي صفر. يعني المفروض لما اجي اعوض يطلع الناتج بصفر. فتعال نجرب هنا كده. طبعا يا ولاد بعكس الاشاره، لاحظ هنا اكس ناقص ايه بنعوض بايه؟ طب تعالى عوض بواحد، يعني حط اكس بواحد هنا وشوف المقدار ده هيساوي صفر ولا لا. لو حطيت هنا واحد يبقى 1 اس 3 بواحد زائد 2 في 1 اس 2 ب 3. 3 في 1 اس 2 اسف ب 3، وهنا 2 في 1 ب 2. طلع الناتج كام هنا؟ قال لي بيساوي صفر. خلاص باين اهو 1 3 4 و2 6 هو ده اللي مش عامل. طب واحد دلوقتي قاعد بيسال يقول لي طب يعني الباقيين عوامل يا استاذ؟ تعالى شوف. حط سالب 2 هنا كده يبقى دي سالب 8 وسالب 2 اس 2 ب 4 في 3 ب 12 وسالب 2 في 2 بسالب 4. سالب 4 وسالب 8 بسالب 12 معمول 12 بتاع صفر صح عادي. طب اكس حط اكس طبعا جنبها اكنها زيرو، حط زيرو كده 0 0 0 بصفر صح مظبوط. طب سالب 1 سالب 1 اس 3 بسالب 1 سالب 1 اس 2 بواحد في 3 يبقى 3 سالب 1 في 2 بسالب 2 سالب 2 وسالب 1 بسالب 3 معموله ب 3 برضه صفر. يبقى اذا يا استاذ فعلا هو ده اللي مش عارف. السؤال اللي بعده رقم 76. اوجد مشتقة اكس تربيع عند النقطة. المشتقة عند النقطة يعني زي الميل عند النقطة. يبقى المشتقة ايه هي الاول نجيبها؟ المشتقة عبارة عن ايه؟ نازل الاس ناقص 1. طب عند النقطة يبقى المشتقة عند النقطة اللي هي يبقى المشتقة عند النقطة 1 وسالب 1 شيل الاكس وحط 1 يبقى 2 مضروبة في 1
يطلع الناتج يا شباب، سوري بس كده بضغط كده، 2 اكس يعني 2 في 1 يطلع 2، يبقى الإجابة 2. طب هو واحد يقول لي سالب واحدة أعمل فيها إيه؟ مالكش دعوة بيها، دي واي أصلا، أنت مالك بيها، مشتقة بإكس يا مال واي. السؤال اللي بعده، 1 زائد اي حطه على صورة قطبية. يمكن قلنا قبل كده طبعا العدد بتاعنا هو 1 زائد اي. طيب الاكس بواحد او الاي بواحد والبي اللي هي معامل الاي برضه بواحد. طب اول حاجه بجيبها مين يا استاذ؟ قال لي المقياس ايه هو يا شباب؟ قال لي جذر تربيع الاكس الاي تربيع زائد البي تربيع، اللي هو مين هنا؟ طبعا ده لو تخيل ان هو في كده، يبقى عايزين معيار في كده احنا يساوي يا استاذ 1 زائد 1 تربيع، يبقى 1 و1 أس 2 1 أس 2 يبقى 2 يا استاذ، يبقى جذر 2. يبقى الاجابه عندي المفروض ان اطلع جذر 2 في كوزاين سيتا و اي زائد اي ساين ايه؟ سيتا. طيب يبقى اذا دي مش نافعه ودي مش نافعه، لان هنا في جذر 2 ده دي 2. يبقى الاجابه واحده من دول. يبقى انا عايز اجيب التيتا. لاحظ ده واحد ده واحد، الاثنين موجبين يعني ربع اول. ربع اول يبقى الثيتا بتساوي ايه؟ قال لي تان ماينس 1 واي على اكس او بي على ايه؟ يعني تان ماينس 1 واحد، ما هي بي واحد ودي بواحد يبقى واحد. مين الزاويه اللي ظلها بواحد يا ولاد؟ قال لي 45، اللي هي كام؟ اللي هي باي على كام؟ باي على 4. يبقى اذا الاجابه دي من غير ما نفكر خلاص، مش هيطلع باي على 3. يبقى نقول له جذر 2 في كوزاين باي على 4 زائد اي ساين باي على 4. يبقى انت بس تجيب المقياس وتجيب ثيتا تطلع معاك المساله. السؤال اللي بعده، مصفوفه بي بتساوي سالب 1 3 1 سالب 2 وايه 2 1 0 5. عايز 2 ايه ناقص بي. ادي الايه، اضرب الايه دي في 2 كده، خد اول عنصر بس كده 2 في 2، هنشوف هيطلع ولا لا. ناقص بي، العنصر بينظرها مين؟ اللي هو ده، يبقى ناقص سالب 1، يبقى تطلع 4 زائد 1 يطلع 5. في كام 5 عندي؟ في 2. يبقى الاختيار يا ده يا ده. طبعا ده لا خلاص ولا لا، يبقى حاجه من دول. يبقى جرب كمان عنصر، ولتكن خد الصفر ده الجميل ده كده، اضرب ده في 2 يبقى صفر. ما بقول 2 ايه؟ 2 في صفر في صفر، زائد 1 زائد 1 برضه شبه بعض. يبقى نجرب واحد تاني، 2 في 1 ب 2، 2 في 1 ب 2، 2 ايه؟ ناقص 3 اللي هي بسالب 1. يبقى اذا الاجابه دي طبعا دي طلعت موجب واحد. طب ممكن واحد يقول لي يا استاذ ما تبقى قاعد تشيل دماغي، ما تيجي نعمل كده الاول، نقول له 2 ايه ناقص بي، واقول له على طول كده ادي ال 2 ايه، يعني 2 في 2 ب 4، وان 2 في 1 ب 2، و2 في صفر بصفر، و2 في 5 ب 10 ناقص بي. ممكن تخليها زائد بي وتدخل سالب جوه على طول، دخل سالب جوه على طول على البي، يبقى هنا موجب 1 سالب 3 سالب 1 موجب 2. خلي بالك ضربت السالب جوه بتاعت البي دي، يبقى 4 1 5، 2 زائد سالب 1 2 زائد سالب 3 بسالب 1، صفر ناقص 1 بسالب 1، 10 ناقص 10 زائد 2 ب 12. يبقى شوف الإجابة فين، قال لي تطلع لا. السؤال اللي بعده 79 بيقول له لوغاريتم اكس واي للأساس اكس بيساوي كي، صورتها ايه؟ قلنا من شوية أول سؤال ولا كان تاني سؤال هنا كده بالشكل ده يا ولاد، قلنا بنقول نحاول أسوي هذا الشكل، ناخد الدليل تحت ده كده، ده الأساس وده الأس وده الناتج، ده أساس أس عدد أولاد، يبقى إكس أس كي هتساوي واي، أو واي تساوي إكس أس كي. شوفها بقى فين؟ أي إكس أس كي تساوي واي، يبقى الإجابة. سؤال 80
اساس المتابعه الهندسيه، طالما دي هندسيه يا ولاد يبقى اذا الاساس بيساوي اي حد على اللي جنبه. هتقول له 36 قسمة 12 تساوي 3 على طول مباشرة تطلع دي. اللي بعده الزاويتين 5 و2، ادي 5 وادي 2 علاقتهم ببعض طبعا دول داخلتان وبيسمون داخلتان متحالفتان. في اوريك داخلتان متبادلتان، الاسئله المتبادلتان اللي هم عاملين حافظين دول ايه دي؟ اللي هي 1 5 او 6 2. السؤال اللي بعده A و B متتمتان، A و C أيضا متتمتان، يعني A زائد B بتساوي 90، وعندي A زائد C برضه 90. طب ما ده هو نفسه، يبقى العددين دول بقى متساويين، يبقى إذا A B تساوي C، ده شيء طبيعي. يعني 30 زائد 60 ب 90. طب دي 30 زائد كام برضه 90، يبقى برضه 60، يبقى لازم يساوي بعض. يبقى إذا الإجابة A B تساوي C. اللي بعده لوغاريتم 5 الأساس 2 زائد لوج 4 الأساس 4 على الأساس 2 بتساوي إيه؟ طبعا يا ولاد عند الجمع اتفقنا قبل كده قلنا لوج AB للأساس C اللي بتساوي لوج A للأساس C زائد لوج B للأساس C، يعني الضرب يتحول إلى جمع والعكس. يبقى إذا هقول له دي طالما جمع يبقى 4 في 25 لنفس الأساس، يبقى الإجابة ألف. طب مش واحد يقول ضرب 2 في 2 غلط. السؤال اللي بعده إذا كان المتجه A بيساوي 3 5 المتجه B بيساوي موازي له، أو موازي ليه يعني ممكن يكون كده أو كده، ولكن معاكس له في الاتجاه، فالصورة الإحداثية إيه؟ الصورة طالما معاكس له يبقى ال A تساوي سالب A، أو الصورة العكسية بتاعته يبقى ضرب ده في سالب يبقى يطلع سالب 3 وسالب 5. اللي بعده معادلة المستقيم العمودي على، خدنا مسألة زي الشبه قبل كده، بس كان الاختلاف الميل كان جاهز على طول. اتفقنا قلنا طالما عمودي يبقى أنا عايز الميل ده العمودي عليه اقلب واعكس اشاره عليه سالب تلت. مين اللي سالب تلت هنا؟ قال لي دي ودي. طب حلو انا كده عندي اجابتين اهو. طب ايه بقى صح يا استاذ؟ قال لي يمر بالنقطه، هو ده الفيصل بقى، يمر بالنقطه 3 وسالب 4. اشوف بقى مين فيهم بيحقق ان لو حطيت اكس ب 3 يطلع الواي بسالب 4. حط هنا اكس ب 3 كده، 3 طالما مع 3 يبقى سالب 1 زائد 4 ب 2، مش هي يا استاذ يبقى الاجابه دي. طب حط كده ب 3 سالب تلت في 3 ناقص 3 يبقى دي طبعا هي سالب تلت، دي 3 مع دي يبقى سالب 1 ناقص 3 يطلع الناتج سالب 4، يبقى اذا هي دي الشبكه. شوف اللي بعده 86 بيقول لك العنصر ايه 2 3 2 3 ده طبعا ده بيرمز للصف وده بيرمز ليه يا شباب؟ للعمود. دي الصفوف ودي الاعمده. طب صف 2 اهو عمود 3 يبقى العدد كام؟ 9. كلام بسيط وسهل. السؤال التالي ساين تربيع زائد كوساين تربيع كلنا حافظينها تساوي 1. السؤال اللي بعده بيقول لك كام البعد بين المستقيمين واي بتساوي 5 وواي بتساوي سالب 3. انت لو ركزت كده ادي واي تساوي 5 هنا، واي تساوي سالب 3 هنا. كام البعد ده؟ قال لي 5 و3 8. طب لو حل شكرا سهل جدا. اللي بعده ما رتبة المصفوفة؟ الرتبة قلنا بنعملها ازاي يا رجاله؟ قلنا صف في عمود، صف في عمود. كام صف؟ 3. كام عمود؟ 4. يبقى دي تبقى 3 في 4. بيقول لي هنا اذا كان مقياس ميجر يعني قياس قوس اي بي بيساوي 2 بي سي، والبي سي بتساوي اي بي، ده بيساوي ده، يعني افترض ده 1 وده 1، ده ضعف ده 2، يبقى 1 2 3 دول كلهم كام؟ قال لي عباره عن 4 اجزاء. طب ده كله قد ايه؟ ده نص دايره بكام يعني؟ قد 180، يبقى تقول له 180
على 4 فالكام؟ 45. يبقى الجزء ده 45 وده 45 وده يطلع كام يا شباب؟ طبعا 90. هو عايز مين؟ عايز اي دي بكام؟ اقول له 45. شوف السؤال رقم 2i زائد 3i أس 2 كل أس 2. الاي أس 2 دي بسالب 1 لأن انتوا عارفين الاي هي جذر سالب 1. 2i ناقص 3 أس 2. باجي افك القوس ده مربع الأول، مربع ده يا ولاد يطلع سالب 4. ليه سالب 4؟ 2 أس 2 ب 4 واي أس 2 بسالب 1. مربع سالب 3 ب 9. وبعدين الأول في الثاني في 2 يطلع سالب 2 في 3 ب 6 لأن ده سالب 6 في 2 ب 12. طيب يبقى الناتج يطلع هنا 9 ناقص 4 ب 5 ناقص 12 واحد. شوف السؤال اللي بعده. ما هي مساحة المثلث ده؟ أي مساحة المثلث طالما مديني زاوية ولا ضلعين اللي حواليها، مساحة المثلث بتساوي اللي هتساوي النص حاصل ضرب الضلعين اللي هو 22 في 18 في ساين الزاوية بينهم ساين 30. ساين 30 بكام؟ بنص، وهنا 18 في 22 في نص. احسبها. طبعا دي بعد فيها 11 شباب، ودي بعد كده فيها التسعة. 11 في 9 بكام؟ 99. يبقى إذا المساحة نص A شرطة B شرطة ساين ثيتا، يعني نص حاصل ضرب الضلعين في دي بالزاوية المحصورة بينهم. السؤال اللي بعده. إذا كانت إما مركز دائرة فكم زاوية إكس؟ طالما ده قطر الزاوية مرسومة في نص الدائرة كام؟ 90 درجة. دي نظرية على طول معروفة يا شباب. الزاوية المحيطية مرسومة في نص الدائرة يعني على قطر كده تساوي كام؟ 90 درجة قايمة. السؤال اللي بعده. ما أكبر زاوية مرقمة في الشكل؟ أكبر زاوية مين هي؟ 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4؟ طبعا أنت لو جيت وبصيت 2 دي بكام؟ دي 125. يبقى اللي جنبها دي كام؟ 5 وكام؟ لو بصيت كده دي هتلاقي 125 دي الزاوية اللي جنبها مباشرة مجموعة 180 تبقى دي 55. طب لاحظ بقى الزاوية 2 دي أصلا خارجة عن المثلث ده يعني أكبر من 3 و4. يبقى أول حاجة 2 أكبر من 3 و4. طب دي 3 ب 55 ودي 30 مجموعهم كام؟ اللي 85. يبقى الزاوية 1 بكام؟ الزاوية 1 تطلع 85 من 180. طبعا هتطلع يا رجالة كام؟ 95. تطلع 95 درجة. يبقى إذا 1 هي الأكبر. شوف السؤال اللي بعده. بكم طريقة يمكن التبديل بين 4 أشخاص يجلسون في شكل دائرة؟ دائرة قلنا يبقى أو في شكل دائري يبقى تباديل مضروب n ناقص 1. هما كام واحد؟ الأربعة. يبقى مضروب 4 ناقص 1 يعني مضروب 3. مضروب 3 بكام يا رجالة؟ 3 في 2 في 1 يطلع الناتج كام؟ 6. رقم 96 هو مشتقة الدالة اف اكس بتساوي سالب 2. ده ثابت مشتقته بكام؟ ألف صفر على طول سهل. اللي بعده. عايز هنا طول القاعدة المتوسطة اكس. طبعا ده شبه منحرف ولا التربة ده بيوزي ده. القاعدة المتوسطة طولها بيساوي ايه؟ يعني بتساوي طول القاعدتين اللي فوق. نسمي دي مثلا A1 دي A2. يبقى تقول له A1 زائد A2 على كام؟ على 2. يبقى دي اكس تساوي كام؟ يبقى تساوي كام يا شباب؟ يبقى تساوي على طول 15 زائد 45 على 2. 15 و 45 بكام يا شباب؟ طبعا ب 60 على 2 فيها 30. هتطلع ب 30. السؤال اللي بعده. ما معدل خطي التقارب في القطع الزائد التالي؟ في قاعدة كده جميلة جدا عايز أقول لكم عليها.
دي خط التقارب على طول أول ما نشوفه. خط التقارب على طول يا شباب بالقطر الزائد واي ناقص كي دايما بتساوي زائد أو ناقص جذر اللي تحت واي على اللي تحت اكس في اكس ناقص اتش. تحفظ دي كده ومالكش دعوة. واي ناقص كي بتساوي زائد أو ناقص جذر التربيع اللي تحت واي على اللي تحت اكس في اكس ناقص اتش. فخلاص يبقى واي ناقص واحد هتساوي زائد أو ناقص، يبقى تشوف كده، يبقى واي ناقص واحد هتساوي زائد أو ناقص الجذر التربيعي اللي تحت الواي. فين اللي تحت الواي؟ 9 على اللي تحت الاكس اللي هو 16 في اكس زائد اتش ناقص اتش اللي هي اكس زائد كام؟ 2. يبقى اذا تطلع زائد او ناقص يعني واي ناقص واحد هتساوي زائد او ناقص جذر 9 3 على 4 اكس زائد كام؟ 2. شوفها فين؟ 3 على 4 هي دي يا استاذ. يبقى تطلع كده. السؤال قبل الاخير بيقول لي ما نوع الدالة؟ الدالة طالما متماثلة حول محور واي يبقى زوجية. على طول زوجية يا شباب. آخر سؤال، سؤال رقم 100، بيقول لي لوج 5 125 يساوي كام؟ هي أكنها كده لوج 5 الأساس 125 بتساوي إكس. يعني المفروض إن 125 أس إكس بتساوي 5. طب ال 125 دي عبارة عن إيه يا ولاد؟ قال لي عبارة عن 5 أس 3، يبقى ضرب 3 فوق كده في الإكس تساوي 5. طبعا ده أس كام؟ 1. أساس تساوي أساس يبقى أس تساوي أس. يعني 3 إكس هتساوي 1. يبقى 3 إكس بتساوي 1. اقسم على 3 يا ولاد يبقى إكس بتساوي 3. يبقى الإجابة 3. وكده يبقى خلصنا حصة النهارده. نلتقي إن شاء الله في المرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.